وشحال زوينين وكيعجبوا كاع عباد الله كلهم، ما كاينش اللي يقول لك ما كنحملهمش. وانا منيني توجبد. وهذا هو العشير الحقيقي. وانا الله غزلان يحلوا جميع المشاكل. الله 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 الله. با بغيت نهضر معاك ولكن ما بغيتكش تقلق. هي القضية فيها التقلاق، ياك ما حتى انت بغيتي الفلوس. هي هذيك ابا، بغيتك تعطيني ولا تسلفني. صافي حبس، انتهى الموضوع. ابا نكمل، راه ماشي شي حاجة كثيرة. شوف، جوج كلمات غادي نقولهم لك بلا ما تبقى تدور لي على الهضرة. بغيت نحرق، عطيني 1.5 مليون. مزيان، ايوا تبارك الله على هاد الشباب هذا. هي حتى انت باغي تحرق. اخ غنمشي نقطع لك الورقة ديالك. با اعطيني فلوس نقطع انايا وسير انت حل حانوتك. الفلوس؟ لا انا غادي نمشي نقطع لك، ردي البال الموتور انا جاي. فين غادي يا شريف؟ الصويره. 60 درهم شريف. 50 درهم حتى. لا 60 درهم شريف. الا بغيت 60 نمشي la caisse. يلا اطلق رانا ديك 50 يلا. هاك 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 الورقة ديالك، وهاك واحد 100 درهم، كيف توصلي عيطي لينا. وفلوس الطاكسي با؟ بلاش فلوس التاكسي، عندك راه قريبه للمحطه، سيري غير على رجليك وهيلي. سلام با. سلامه. شوف خالد الله يرضي عليك، ما بقيتش تعطل في الليل. وكنت غير مع حسن. لوليا اش اخبار امو؟ لاباس عليها؟ لاباس عليها، وراه جلس حسن من الخدمة. مسكينه على سلامتها. وراه قال لي بلي باغا تشوف. يشوفها الخير والربح. قول يا خالد، واش درتي مع باك؟ شنو نقول لك الوالدة، ما كاين والو صافي. بقات يعاود لي داك ال disque ديالو من الاول. انا لا عارفه. شوف وليدي، عندي شي ذهيب خلاتو ليا جدك الله يرحمها، غادي نبيعو ونعطيك فلوس. بالحق وليدي الا خدمتي ترد لي الذهب ديالي. واش بصح الميمه؟ غنتوكل على الله. خالد انا كون سعفتيني كون هذوك الفلوس درتي بهم شي بيعه وشريه هنا في بلادك. خلاص ميمتي، شحال هادو ديال الفلوس اللي غندير بهم شي بيعه وشريه؟ شت ما بانش ليا جميلة، فين هي؟ مشات عند عمتي. اياه مشات بلا ما تسلم عليا. واخا. لا انا بيدي حطيت هنا، كانوا هنا انا حطيتهم. ميمتي دير s'abonner و j'aime و partage. الله الله.